لا غلط فينا، مش احنا، مش احنا. لا والله انتم تعرفوا. باهي الاولاد، قلتوا لنا نخرجوا من تونس يا اخي. يا ودي yo Cool Timers، yo Cool Timers، احنا اليوم في ولاية نابل. bureautique على الاخر. احنا اليوم في نابل. نابل. نابلوس. donc voilà، troisième épisode ولا ما نعرفش. حاسين باش نخليو الزهر هو اللي يخلينا ناكلوا اليوم، ما نعرفوش على رواحنا وين ماشيين. déjà الزهر بدا من تو. شكون لقينا غادي؟ شكون تراه شكون غادي؟ اهلا اهلا وسهلا. ما تقوليش قص على اليوتيوب. اي هكا دحمه ولا دحمه دحمه في ليبيا. كان معروف هو قبل، كان معروف apparemment. ça va، احنا يوتيوبرات كيفك متعدين بالزهر، قلنا هي لقيناها. بالزهر على الاخر، ماناش متفاهمين en plus. justement الجملة اي سيدي، قلنا بالزهر اليوم باش نخليو الزهر هو اللي باش يهزنا وين ناكلوا اليوم. donc الاولاد، هذايا troisième épisode نتاع ال concept اللي ما عندوش اسم هذول مازال. باهي باش نفهموك ال concept دهما. donc عندنا هوني roulette هذايا فيها برشا des spécialités، تاكوس، ملاوي، صحن تونسي، حاصل كل شيء. le principe باش ندوروا الروليت هذايا، مثلا طاح برجر، باش نكتبوا على جوجل برجر بال localisation باش يهزنا لاقرب برجر. OK، donc ça nous permet باش نعرفوا des adresses جدد. وانت بطبيعتك عندك قداش تعيش هنا؟ عندي برشا. donc فما هذيا occasion باش تعرف des adresses جدد. donc احنا باش نكونوا اسطى اليوم. في هكا تكونوا اسطى. ماسطى. ماسطى. go. donc الاولاد باش نبداو ندوروا دهما، à toi l'honneur خويا، انت invité. نعمل هكا ولا ننزل؟ لا لا، juste انزل. اول adresse باش يطيح، ايوا ملاوي. المشكلة بالرسم نتاع الملاوي c'est que ما عندهمش جوجل معناها. justement عندي فكره، مادام فماش في جوجل نسالوا اي واحد هون يقولوا اقرب. صحيح. تمام. باهي، كما يخلقكش باش نصوروك فيسع فيسع باش تنعتنا على اقرب حانوت ملاوي. اقرب حانوت ملاوي لهنا تمخميخه، قابل lycée jeunes filles، juste في الدوره. على اليمين نمشيو هكايا، ندوروا على اليمين. فما lycée، ندوروا معاها على اليمين، نمشيو شوية نلقاوها. ديما يقول لك على اليمين. على اليمين، على اليمين، ندوروا معاها على اليمين. stop. ننطلقوا صاحبي، مرحبا. وحنا في حانوت ملاوي حاسيلو قاعد نلوجوا عليها من قبيلة من قبيلة، نمشيو طول ما لقينا شيء، قريب نوصلوا الحمامات. على حسب ما قالت لي فما كان بحذا lycée technique يبيع ملاوي وما يخدمش تو، يخدم كان وقت القرايه. لحظة باش نضربوا جيب سكوف ونرجع لك. donc ما فماش finalement. والله قالت لي ما فماش. تو معناتها زوز يكونفيرميو لنا اللي ما فماش. باهي الاولاد، مالا كان هكا نعاودوا ندوروا هكا، استنى زوز عباد ولا نعاودوا ندوروا هكا. الطفل هذاك بالرسمي اللي حكينا معاه ولا؟ يقولوا لنا في les commentaires فما منه ولا. باهي باش نعاودوا ندوروا الاولاد. اي يا معلم، برجر اي. برجر. لقيت واحد بتاع الكبس. اسمعني، حاولت دورت انا. ايه عاد. نحن دورت وجاي برجر، برجولية ملا mission يا معلم. هاي برا من هنا. يا قلب والله باش يهبلوني، والله مش normal. مستنسى كل تايم تمشي مريقله جبتوني انا، سبحان الله فما عبد عاطبه باز مش انا معناها يتصور صيف. ايه عاد. ايه يا جماعه، بعد اكثر من ساعة ونحن ندوروا وكل واحد يحكي لنا حكايه، ما لقيناهش تمخميخ هذايا، ما لقيناش حاسيلو، ما نعرفش وين هو التمخميخ هذايا. donc قلنا نعاودوا ندوروا الرولات وجانا برجر، وبالطبيعه مشينا لاقرب برجر par rapport ال position اللي نحن فيها. Back to the day that you went away. You said to see your family, but I ran into you yesterday. هاي سيدي، donc وصلنا شيك برجر. شيك برجر. شيك برجر. اول برجر في نابل. انا عمري ما كليت برجر برا من تونس الحقيقه. donc خذينا شنو هي؟ انا خذيت route 155. هو حب في 66 ما عندهمش. ما عندهم. عجبني خاطر فما sauce piquante. شنو هي حكاية هذه؟ هذيا في نابل كل شيء بال sauce piquante. يا اخي نابل انا خير. déjà نوتيلا وهريسة. مزمزه انا خذيت اغلى حاجة اللي هي normalement ال signature نتاع اللي يحط لك الحانوت الكل هذاك. صحيح، انت تعرف من قبل déjà. انا كليت فيه قبل مش برجر، surtout في الليل يسهر برشا. كي نجي par exemple ما ساعتين تاع الليل الجوع نجي هنا، معناتها فما كان يبقى محلول. اللي يبقى محلول. يبقى محلول. donc هذايا صينية تاع الكبس. ليه عاد وراي بالضبط. donc مادام نستناو في البرجر باش نعملوا jeu صغيره. donc هوني عندنا بيبسي وكوكا زيرو وكوكا normal، ما نعرفوهمش شنو هما، فما كان staff يعرفهم شنو هما، الكلنا باش نذوقوا كل واحد مرة. بالعين بيبسي. ده ما قال راني pro، قال باش نطلعها direct. نبدا انا. باهي. باهي، على فكرة اللي يطلعهم ماهو كما مش باش يخلص البرجر. وسامحني، اللي ما يطلعهمش يخلص البرجر نتاعو. يخلص على الرجله. ايه نبدا انا مانيش pro جملة راني. معناها باش تخلص انت. معلم ياسر صعيبة الزح والله. بالنسبة ليا كوكا normal، بيبسي، كوكا زيرو. كوكا بيبسي كوكا زيرو. معناها كيف قلت انا؟ نعرفش. كيف قلت انا؟ انا باش نبدا بالعكس. شو يحط الباي؟ صحيح، الكيس يجي للباي. كوكا زيرو، كوكا بيبسي كولا معناها. بيبسي وكوكا normal. كنا صح واحد فين؟ مالك ودهمه صحاح يا معلم. برا يا بروكوكا برا خلص. خاطر بديت بالعكس. راك على صيف شي يخلص. لا ال zéro عقلتها خاطر ديما. بالحق طلعت هذه بيبسي بالرسم. donc الاولاد جاو les burgers. donc هذا شنو؟ هذا route 55. 55 هذا شو اسمه؟ رودا هاوس. رادا ولا رودا؟ رادا هاوس. رادا هاوس. رادا هاوس. استنى دقيقة بربي نرجع لهذايا. فيه شيبس اول مرة اشوف هذا الحكاية. حلو الفاز. وفيه sauce piquante. هذا شنو فيه؟ فيه اللحم يبيعوا بال grammage. اي grammage. فما 100 غرام لحم يظهر 100 غرام chicken. راهو ساهل تقول فيه كل شيء. fromage و cheddar. وهذاك هو بيدو صحيح. اي هو بيدو. اي باش نمشيو وناكلوا ولا كيف؟ double frites. double frites كالعادة. 3 2 1 بسم الله. ليش قبل؟ كليتها من الاول. donc عندنا صوص شنو فما؟ barbecue، ketchup، samouraï ولا هي algérienne؟ لحظة فما عركة. لحمه اولاد لحمه. قولوا لنا في les commentaires تحبوا نمشيو نصوروا العركه. برجولية فريت تعيش معاه. بنين بنين ولا بنين. باش مفوح هو. في des herbes كليل ولا زعتر. به البرجر الاولاد يا معلم. البرجر. bon ما ماناش فرد حاجة باش ناكلوها الاولاد mais bon. برجولية حاجة تشهي. 3 2 1. 3 2 1 على الاخر. كبتيتها لازم نعاود شي كبتيت باش تفهمها. لا بنين bon انا راهو ماهوش هو بيدو راه. فما فازة بالزعتر. والله بنين والله يعجبني على الاخر انا. طاولك. حبار الخبز باقي الخبز معاك الخبز يتفتت معاك هذا. الخبز ماهوش شد روحه. bon الحقيقة حكاية الشيبس وسط البرجر ما حسيتش عطات حاجة، اما bon original الحكاية. فما عباد ناس تعجبهم راهو. اي اللي يحب برشا ال crunchy quoi. صحيح. الحقيقة j'aurais préféré معناها كعبه بطاطا مخصوصين جويدين ويتحطوا في عوض chips industrielles. oui. جربوني خاطر فهوني فما الشيبس برشا. هوني حسيتها فازة بالرسمي عطاه croustillant صراحة بنين كيما قال سيف بالضبط. à part الخبز الباقي كل بنين على عجبتني فاست les sauces سيف. les sauces فما choix برجولية. تعجبني كي تجي فما معناها الساموراي ولا l'algérienne معناها فما choix في les sauces. انا satisfait. لا بنين. جبن باهي. اللحم شنو يضر لكم الاولاد؟ فوح مليح. فوح بالكدا. صباح على الاخر صباح. حي. اي. هو ال restaurant هذيا العيب نتاعو الوحيد يبطى شوية. علاش؟ كل شيء يحضر لك كل شيء توا التفويح وكل يتلهى به توا في بلاصة تستنى كيما نقولوا احنا درايجين على البرجر وكل فما 4 دراج اما كل شيء حي معناها هو qualité معناتها مضمونه. راهو كي تستنى في restaurant معناتها بالعكس c'est un bon signe. معناها كل شيء بالوقت كل شيء frais مش عنده مش congelé ولا بالضبط. juste الخبز انا يظهر لي خاطر tellement مسطر في البرجر لين يرزن على الخبز. مش معناها catastrophique راهو الخبز معناها ينجم يكون. لا ما قلناش لا ردوا بالكم. لا ما نفكروا les prix الاولاد. donc عندنا الرادا هاوس هذايا اللي هو signature نتاع ال restaurant 15 دينار وعندنا هذايا ب 14 دينار route 55 voilà. je la mention spéciale ال sauce algérienne هذايا. فكروا اللي ال proprio اللي algérien. déjà فما staff algérien يخدم. صحيح. نكمل هذايا ونتعداو لل restaurant اللي بعده. تحبوا مادام نكمل تدوروا انتوما؟ لا شو تدوروا؟ باهي deuxième adresse. بالرسمي في وقته بالضبط. ال glace. الاولاد سامحوني جيت glace. يلزم لا وتو ناكل في البرجر ما حبش يشوفها. Frozen. Fermé déjà عطاني fermé. جاني جيلاتو. سير اقرب واحد. 1 minute. دقيقة. يا معلم معناها هوني على ساقينا. هاي نمشيو. 2000 years later. هاي يا سيدي بالزهر برجولية هزنا البلاصة محليها على الاخر. بصراحة انا ما في باليش تكون هكايا عرفتك اللي genre baraque في بالي حتى انا. اي صحيح احنا تقابلنا بالزهر هنا بالزهر على الاخر. donc جينا جاني جيلاتو. به على اسم سلام انت جاني؟ Mio. اي Mi chiamo. اي Mi chiamo Carlo. معلم كارلو. La bella بربيش. اوه خلي لحدك محليها. merci والله. بالله تحية ليك تحية. قال لك بيبعات هذوما كانوا يغنيوا جملة. شوي جاني جيلاتو d'accord باش نذوقوا ونعطيكم راينا bien sûr. شنو هي ال préférence نتاعك في ال glace؟ ديما ماذا بيا اكحل واحمر genre chocolat noir blanc معناتها نحب chocolat cerise نوتيلا fraise هكاك. لا هو راه كلامه مش غلط خاطر ديما كي تاخذ مثلا حاجة شوكولا اسمها غير برشا مع les fruits rouges. حاجة fruits exotique. لا fruits rouges عايش خويا. لا fruits rouges. Donc نمشيو نشوفوا برك. I'm sorry. باهي donc madame عندنا ال glace وعندنا هذوما اللي تابعين les toppings هذوما يتحطوا فوق ال glace ولا يتباعوا séparément؟ séparément. هذوما جماعة تيراميسو ولا تشيز كيك؟ في العرض. تشيز كيك. ال combo اللي حكينا عليه اللي هو ولا fruits rouges. بالرسمي تمشي على الاخر. شكون بديت قبلنا؟ bon pistache حاسه pistache ورافائيل كيكة combo كيكة نجربوا. انا ظاهره فاش باش تمشي pistache 3 boules bien sûr. معروف يعيطوا له 3 boules. juste donc عندنا pistache وعندنا كافيه ورافائيلو. بربي تحية للانس للمدام merci beaucoup يعطيك الصحة يخليك. حبيت نقول اللي ال glace تاعها فاوح على الاخر. اي والله فاوح بالرسمي معناها قبل ما تاكل déjà فاوح. رجوليه عجبني على الاخر والله بنين على الاخر. وحي ريت رافائيلو قداش مش normal. رافائيلو بنين على الاخر. combo cerise noix de coco. انا خديت chocolat noir cerise franchement طايره على الاخر. وال pistache الولاد مش الخضراء، فما ساعات تلقى ال version خضراء. ال pistache frais ما يبداش اخضر اخضر كي تهرسوا معناها هكا شوية. صحيح. donc هكا عطاني l'impression اللي هو خير بصراحة بنين، تحسوا تاع ما فهمش ال goût chimique، ال goût chimique ما صحيح. ثاني حاجة ال pistache عاقد صراحة ولا بنين. تجيو لنابل لازم تجيوه جاني جيلاتو، لازم تعملوا طلع. باز يعرفوه، كان احنا ما نعرفوش. تجي من تونس من اي بلاصة تجي لنابل خويا، اعمل طلع على ال adresse هذايا، تحفونا على الاخر. في صورة ما تعاركت مع مرتك تنجم تاخذها juste كل ال glace هذايا. اش قالوا في ال concept هذا؟ والله طيارة على الاخر عجبتني، عاودوا طلوا في نابل. donc بصراحة انا فرحت برشا اللي لوجي معاه اللي دحمه معانا اليوم. حضرها راه وكتبها. عملنا حلقة مشيت كلها بالزهر، تقابلنا معنا بالزهر. سميه بالزهر concept. صحيح كل شيء بالزهر اليوم مشيت. ايوه الحاجة بيت بالحق تعرف بلايص جدد، معناها حتى تبدا انت من البلاصة هذيك تعرف بلايص جدد. donc voilà يا جماعة ان شاء الله عجبكم ال épisode، pouce bleu و abonnez، تلقاو الانستغرام تاع دهمه في ال description. باهي donc فازادير نحب نقولها انا اللي هي فما épisode هنا و épisode هنا وهذايا abonner في الوسط، تعمل abonner في ساعة. voilà في ساعة. bye bye ciao. Apparitions, they come at me like this. And every kind of story I worry I might miss.